هاي السلام عليكم، ما بدا التصوير مرات. ها هاي شنيا هذوما؟ ورينا شنيا هذوما. هما شنيا؟ وين الوحدة هي نخزر لها قبيلة شوي. هاك ماكينات. اسمع مراد، نمشوا للتلافزة، نمشوا نوريها تاع التلافز. اجي امشي معاي لحظة في ساعة نرجع. هي قلت لك toys هذوما، حتى كراهب تاع صغار. شنو هذيك اللي مسيتها تو انت؟ متاع تورنيفيسات واحد. OK. اما زمان ركبت لي على متاع تلافز برجولية فيها مس هذوك من هنا هما. هي الميكسر هذوما. اما مشكلة قلت لي انت كل مرة هذه المشكلة في est-ce que يستعملوا في الضوء خاطر هذوك، فهمتني؟ هذيك تاع ضوء. هذه بالضوء تخدم. اي كلهم بالضوء يخدموا. اي في بالي، اما قلت لك يعني هو est-ce que يقبلوا غاديك، ما قلت لي انت بالضوء كل مرة، فهمتني؟ هاي كوكا زاد كيف كيف. هاك OK اغزر ماركة كي اغزر القهاوي هذوم، ماكينة تاع القهوة. سامحني شوية شوية هذا ريتها هاكا كينود هاك هاكا ماركات تيلوني ازوال. يعني كي تمشي انت للانترنت تشوفها هاك فيها الهوفر، وحتى تتصلح كيف يعني تتصلح وتبيع بالغلاء. يخدموا جديد هاك تخزر له جديد، فهمتني؟ وريت هذوما صاحبي تصلح تطلع لك من بعد انت كي تبيع من بعد تبيع بدلالة. علاش؟ نبيع لك في كنود ونبيع لك في ديلوني ونبيع لك في سامسونج ونبيع لك في معلم وين تحب تمشي. هاي يا خويا صالح، هاي يا سيدي، هاي البلازما، فهمتني ولا؟ فهمتني؟ This is in sold anyway. This is in sold. هاي يا خويا، هاو التواليت كاملة. هذه قداش ريتها مراد كيما هذايا؟